ذات مرة كده وأنت قاعد في الأوضة عادي جدًا، لقيت والدك دخل عليك وقال لك تعالَ نزور عم حسنين لإنه لسه عامل عملية وطالع منها. طبعًا عشان أنت قلبك أبيض وطيب، فحبيت إنك تفضّي كل الجدول بتاعك وتروح تزور عم حسنين عشان تطمن عليه وكمان تطمن على بنته وتطمنها وتقول لها إن العملية بسيطة وسهلة، لإن أنت قلبك أبيض وحنين ما شاء الله. بس إيه صدفةً كده وأنت هناك لقيت إن عم حسنين بيتكلم بشكل غريب جدًا، بيشاور في أماكن أغرب. وتقريبًا مراته كانت هتسيبه وتمشي وتلم شنطتها وتروح لبيت أهلها لولا إن أبوك حط إيده على بُقّه، ولمّا سألت عرفت إن هو لسه طالع من العملية ولسه تحت تأثير البنج. طب إيه هو البنج؟ وليه عامل كده في عم حسنين؟ وليه أصلًا بيستخدموه في العمليات؟ ده اللي هنعرفه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إيه الأخبار؟ يا رب تكونوا بخير، عشان أنتم لو بخير فأنا بخير واللي ورا الكاميرا بخير. طبعًا زي ما اتعودنا لو وراكم أي صلاة لسه ما رحتوش صليتوها روحوا صلوها الأول وأنا منتظركم، وكمان صلوا على النبي ووحدوا الله. ثانيًا قبل ما نبدأ إيه رأيكم في التغييرات؟ يعني دي تحديثات جديدة وبرضه إن شاء الله في تحديثات كمان وكمان يعني، فانتظروا الدنيا هتبقى عاملة إزاي بعد كده. ومعلش يعني بس اعذروني عشان صوتي بس يعني عندي انفلونزا يعني عمياني بصراحة، فاعذروني بقى عشان الصوت طالع كده. طيب، أول حاجة هنبدأ بيها وهي إيه كلمة بِنْج؟ كلمة بِنْج هي عبارة عن كلمة انتشرت في مصر بشكل كبير جدًا وبتستخدم هنا في مصر. طيب، أصلها فارسي وممكن تلاقي لها مصطلحات مختلفة زي مثلًا بِنْج أو بِنْج أو بانج. أهو الكلمة دي بقى لمّا تيجي تحوّلها للعربي فهتلاقيها يا إما المخدر أو بالإنجليزية anesthesia. طيب هُم بيستخدموه إزاي؟ وهو أصلًا ليه بيستخدم وتأثيره بيبقى عامل إزاي على جسم الإنسان؟ وهل برضه بيُدمن والّا لأ زي المخدرات؟ حضرتك كده أول ما تخش أوضة العمليات بتبُص كده تلاقي عبارة عن staff لدكاترة وممرضين واقفين. سيبك من الممرضة اللي أنت مركّز معاها دي، ركّز على دكتور كده. أيوه الدكتور ده، الدكتور ده هو عبارة عن دكتور تخدير. الدكتور ده أنت بتشوفه مرّة واحدة بس في أوضة العمليات ولمّا تصحى مش بتلاقيه حواليك. طب هل يا ترى هو غدر بيك وسابك والّا إيه بالضبط؟ لأ، هو مش بالضبط كده، هو حضرتك بيفضل قاعد معاك من أول ما تبدأ العملية لحد ما تخلّصها، لحد ما يتطمن عليك ويمشي ويسيبك. هو مش عشان خايف عليك، يعني هو مش من بقية أهلك، بس عشان دي شغلانته، إن هو يخدّرك في الأول ويفضل متابع معاك. واحد هييجي يقول لي بس ده اللي بيعمله؟ بيدّيني حقنة في الأول ويفضل قاعد معايا كده وبعد كده يمشي؟ دي شغلانة سهلة، أومال ليه بيقعدوا لها 7 سنين في طِب؟ ده إيه السهولة دي؟ والله هو في حقيقة الأمر أنا كنت فاكر زيك كده، إن الموضوع ما فيش أسهل منه وده يعتبر أسهل تخصُّص موجود في طِب. بس هو لمّا جيت وبحثت شوية اكتشفت إن هو يعتبر تاني أهم حاجة في أوضة العمليات، طبعًا بعد أول حاجة اللي هي دعوة الحاجة يعني عشان ربنا يسترها معاك يعني. باهزر يعني ما باهزر طبعًا الدكاترة كلّهم مهمين ويعني وربنا يوفقهم جميعًا يعني. طيب زي ما قُلت لك إن أنت أول ما بتخش أوضة العمليات هو بيقعّدك على السرير وبعد كده يركّب لك حاجة بيطلق عليها القونية أو الكانيولا، بعد كده يدّي لك حقنة فيها. الحقنة دي في غضون ثواني بتلاقي نفسك رُحت في النوم. طب إزاي؟ طيب، عشان أجاوبك على حاجة زي كده لازم في الأول أقول لك التقسيمة بتاعة أنواع التخدير. فعندك أنت نوعين رئيسيين وهو الlocal anesthetics والgeneral anesthetics أو التخدير الموضعي والتخدير الكلي. التخدير الموضعي فيه جزء بينقسم منه وهو بيطلق عليه الepidural أو التخدير النصفي، وده هنحكي عنه إن شاء الله بشكل شبه مفصل. أما نبدأ بس بالgeneral anesthetics وهم الIV والinhalation أو بمعنى أصح الIV اللي بيطلق عليه التخدير الوريدي، أما الinhalational وده اللي بيطلق عليه التخدير الاستنشاقي. طيب أول حاجة هنبدأ بيها زي ما قُلت لك اللي هي الgeneral anesthetics أو التخدير الكلي، وده بينقسم لنوعين الIV اللي هو الوريدي والinhalational أو الاستنشاقي. ببساطة كده أو بالبلدي في جسم كل واحد فينا في حاجز بيطلق عليه الblood brain barrier أو الحاجز الدموي الدماغي، وده بنختصره بالBBB. أو الحاجز ده بقى وظيفته ببساطة إنه ما يسمحش بدخول أي مادة للمخ، خصوصًا إن إحنا عارفين إن مخ أي بني آدم هو عبارة عن عضو حساس جدًا، وخصوصًا إن اللعب فيه نوعًا ما معالجته بتبقى صعب، لإن خلايا المخ بالتحديد غير قابلة للتجديد عكس خلايا تانية زي الكبد والجلد والدم وحاجات تانية. ومن نعمة ربنا طبعًا إنه خلق الحاجز ده عشان ما يسمحش بدخول أي حاجة للمخ. هتقول لي طيب هو كده ما فيش حاجة بتعدي للمخ؟ أقول لك لأ طبعًا في حاجات بس لازم يكون فيها شرط أساسي ومهم جدًا. الشرط الأساسي هو إن المادة لازم تكون lipophilic أو قابلة للذوبان في الدهون، وكل ما كانت المادة قابلة للذوبان في الدهون أكتر كل ما كان قدرتها على عبور الحاجز أسهل. طبعًا عشان أنت نبيه ففي معلومة وصلت لك من غير ما أقولها لك، وهي إن أغلب المواد اللي بتستخدم للتخدير هي بتكون مواد قابلة للذوبان في الدهون. إيه ده؟ أغلب مش كل المواد؟ أيوه، ما هو أنا نسيت أقول لك إن في حاجات بتقدر إن هي تعبُر عن طريق إن هي ترتبط بمستقبلات موجودة خصوصًا على الحاجز، وفي حاجات طبعًا ليها تأثير فيزيائي بتقدر إن هي تعبُر من خلال الBBB زي مثلًا العلاج الإشعاعي أو الراديوثيرابي. كل دي أمثلة تقدر تخترق من خلالها الBBB من غير ما تكون lipophilic. لأ وكمان أزيدك من الشعر بيت وأقول لك إن في حاجات بتقدر إن هي تعبُر الBBB وتكون hydrophilic
أو قابلة للذوبان في المَيّة، والمواد دي بيكون أغلب شغلها تقريبًا بيكون موضعي، عشان يعني بتعالج أماكن محددة بس، وأشهر مثال على الكلام ده هي الليدوكاين، وفي طرق تانية إحنا مش هنتطرق ليها، بس خلّينا نركّز على أهم حاجة وهي الليبوفيلين. بعد ما حكيت لك عن الBBB أول حاجة هنبدأ بيها وهي الIV أو التخدير الوريدي. ببساطة كده أول ما بيتم حقنك بمادة التخدير عن طريق الوريد، بيقعد يطلع للمخ مرة واحدة عشان يلاقي مكان دهني يدوب فيه. أول ما بيطلع للمخ ويخترق الBBB بيقعد يلف شوية من حدود 10 دقايق لربع ساعة كاملين، يقعد يلف في المخ عشان يلاقي حاجة دهنية يدوب فيها، ما يلاقيش حاجة فيروح طالع من المخ ويتجه للجسم عشان يشوف أي مكان دهني يدوب فيه. أو ال10 دقايق ربع ساعة دي في التخدير الوريدي هي اللي كفيلة بس إن هي تنيمك طالما هو موجود في المخ فوق. وهنا بيتم استخدام التخدير الوريدي بس في حالات اللي هو أنا عايز مثلا أعمل عملية مدتها لا تتخطى الربع ساعة، زي مثلا عمليات اللي هي زي تصليح كسور خفيفة أو خلع كتف. ده كده كان بالنسبة للتخدير الوريدي. أما بالنسبة للتخدير الاستنشاقي فتعتبر نفس الخطوات بتاعة التخدير الوريدي، بس زيادة خطوة إنك أنت بتستنشق الغاز ده بيكون مخلوط بغازات تانية زي الأكسجين، يروح داخل مرة واحدة على الرئة كأنه هواء عادي جدا بس فيه المادة المخدرة، يحصل تبادل الغازات في الرئة ويدخل المادة المخدرة وتروح زي ما قلت لك تطلع للمخ وتقعد تلف شوية وتنزل تاني. بس الاختلاف هنا بقى عن التخدير الوريدي المدة اللي بتطلع فيها من الجسم. فأنت عندك مواد بتختلف على حسب مثلا زي مادة الأيزوفلوران اللي هي ممكن تقعد من ساعتين ل4 ساعات كاملين، ومادة زي الديسفلوران اللي ممكن تقعد من 30 دقيقة لساعة كاملة عقبال ما تطلع من الجسم. وفي حاجات صغيرة جدا في المدة بتاعتها زي مثلا النيتريك أوكسيد أو NO، وده ما بيكملش دقيقة عشان يطلع بشكل شبه كامل من الجسم بتاع البني آدم. ده اللي حكيت لك فيه كان التخدير الكلي أو الجنرال أنستيجيا. في حاجة بتندرج تحت التخدير الموضعي بيطلق عليها التخدير النصفي اللي هو بيطلق عليه الإبيديورال أنستيجيا، وعشان تعرف هو بيشتغل إزاي فأنت لازم تجيب قطاع طولي للحبل الشوكي وتبص عليه. تلاقي كده إن الحبل الشوكي هو عبارة عن مجموعة من الأسلاك مغلفة بغشاء من حواليه، الغشاء ده بيمنعها من إن هي الاصطدام أو يحميها من أي حاجة ممكن تضر. أو المسافة بقى اللي موجودة ما بين الغشاء والفقرات، المسافة دي بطلق عليها المجال الإبيديورالي. أو الحقنة دي بقى لما تيجي تديها بتديها تحت الفقرة القطنية التانية، سبب إن ساعتها بيكون الحبل الشوكي يعتبر شرف على الانتهاء، يعني خلاص قرب إن هو يخلص. بس في بعض الأوقات في ناس بتديها فوق الفقرة القطنية التانية، بس دول لازم يكونوا مختصين لأن لو لا قدر الله حصل أي خطأ ده ممكن يسبب شلل للمريض. أهو ده بقى يا سيدي بيخدر لك الجزء التحتاني كله. طبعا مش بيخدر المخ او مش بيخدرك بشكل كامل لانه كده كده اصلا ما جاش جنب المخ في حاجه، فده غالبا بيستخدم للعمليات اللي بتكون في الجزء التحتاني كلها او في عمليات التوليد القيصري او الطبيعي بشكل عام في الغالب. وبيعتمد عليه في الغالب للحوامل او لعمليات التوليد القيصري او الطبيعي بسبب ان الست ساعتها بتكون صاحيه تقدر ان هي تشوف الجنين. او ده اللي بيخلينا ما نستخدمش التخدير الكلي، لان نوعا ما التخدير الكلي فيه مخاطر انه ممكن اولا يوصل للجنين نفسه عن طريق المشيمه بس بيبقى نوعا ما صعب، او ممكن يوطي الضغط بتاعت الست الحامل فنوعا ما ده هيقلل من وصول الاكسجين للجنين، فده ممكن يؤدي الى ان هو الجنين يفطس ويموت. في بقى النوع الثالث اللي هو التخدير الموضعي، وده بقى بيكون عباره عن ان في منطقه الماك في مكان محدد، يعني فانت بتستخدم فيه بعض الكريمات والمراهم اللي بتستخدم الحاجات دي، وفي بعض الدكاتره بيستخدموه في العمليات البسيطه او في اماكن محدده زي مثلا دكتور الاسنان لما يجي يخلع لك ضرس او كده فبيحط لك مخدر موضعي. طيب يا سيدي، في آخر القرن ال19 وفي بدايات القرن ال20 ده كانت أول مرة تم استخدام المخدر فيها، وكان أول مخدر يستخدم كان هو عبارة عن مخدر الإيثر. لما جم يستخدموه لقيوا إن في بعض الأعراض بتظهر على المريض، أو بمعنى أصح أو أدق الأطوار اللي بتظهر أو بيمر بيها المريض. كانوا بيستخدموا الأطوار دي كمؤشر عشان يعرفوا يبدأوا إمتى العملية زمان، وببساطة هم 4 أطوار. أول واحد وهو مرحلة التخدير الأولي، تاني واحد وهو مرحلة الإثارة، تالت واحد وهو مرحلة التخدير الجراحي، رابع واحد وهو الميدالري باراليسيس أو الشلل النخاعي. أول مرحلة وهي مرحلة التخدير الأولي، ودي المرحلة اللي بيفقد فيها المريض الإحساس بالألم لكنه بيبقى لسه صاحي. 2 وهي مرحلة الإثارة، المرحلة دي بيبدأ فيها المريض يفقد الوعي بتاعه لكن بتلاقي العضلات بتاعته نشاطها ابتدى يزيد نوعا ما، ده غير الحركات اللا إرادية اللي ممكن يبتدي يعملها، ده غير قلبه الضربات بتاعته والتنفس بتاعه ممكن الاتنين يزيدوا. المرحلة الثالثة وهي مرحلة التخدير الجراحي اللي هي الحمد لله وصلنا لها. دي المرحلة بقى اللي بيفقد فيها البني آدم وعيه، ما بيحسش بالألم، ما فيش أي حركات لا إرادية ولا قلبه بيلعب. وهنا ده أقدر أقول للجراح يلا يا باشا اشتغل خد راحتك.
هتقول لي طيب هو لسه المريض بيمُر بنفس الأطوار دي؟ أقول لك لأ يا راجل، يعني تقدّموا وتطوّروا وعملوا حاجات جديدة، هيعجزوا عن إن هم يلاقوا حل للحوار ده، وده اللي خلّاهم في أوضة العمليات يستخدموا التخدير الوريدي، وبعديه على طول يستخدموا التخدير الاستنشاقي. طبعًا عشان أنت نبيه وأنا اتعودت منّك على كده، ففي سؤالين جُم في دماغي، الأولاني هو ليه أنا مش باستخدم الاستنشاقي على طول؟ والتاني هو أنا ليه باستخدم الوريدي قبل الاستنشاقي أو باستخدمهم دايمًا مع بعض؟ ليه مثلًا ما اعلّقش محاليل فيها المادة المخدرة دي وافضل مدّيها للمريض طول العملية؟ طيب أنا في الأول هاجاوب لك على السؤال التاني قبل ما أجاوب لك على السؤال الأولاني، وهو ليه أنا باستخدم الاستنشاقي مع الوريدي، ليه ما استخدمش الوريدي بس؟ بُص يا سيدي ببساطة كده عشان أقدر أتجنب المرحلة اللي أنا قُلت لك مش حاببها، اللي هي مرحلة الإثارة أو التهيج العصبي، فببساطة كده باستخدم الاستنشاقي بعد الوريدي عشان أعمل تخطي للمرحلة دي، ده غير إن الاستنشاقي آثاره الجانبية أقل من الآثار الجانبية للوريدي بكتير، أمّا إن أنا باستخدم التخدير الوريدي قبل التخدير الاستنشاقي عشان التخدير الوريدي زي ما قُلت لك مش بيقعد كام ثانية ويبتدي مفعوله يشتغل، عشان كده المريض بيبقى داخل لي متوتر نوعًا ما، فأنا باحاول إن أنا أقلل التوتر بتاعه ده، فبادّي له التخدير الوريدي الأول عشان ما يكمّلش حاجة ويروح في النوم، بعد كده أدّي له الاستنشاقي بعديه. وطبعًا في الآونة الأخيرة بيتم استخدام الbalanced anesthesia وهي عبارة عن عملية التوازن اللي بتكون ما بين التخدير الوريدي والاستنشاقي عشان أضمن نوعًا ما تخدير مثالي للمريض. طيب بقى نرجع لسؤالنا الأولاني، ليه مش باستخدم الاستنشاقي على طول؟ طيب يا سيدي على عكس الوريدي فالاستنشاقي ده مفعوله بيكون أبطأ من بداية مفعول الوريد، فده اللي ممكن للأسف يزود لي من توتر المريض عقبال ما يروح في النوم. ده غير إن للأسف مش كل المواد اللي بتستخدم للتخدير ريحتها بتكون حلوة، الأغلبية بتاعتهم للأسف بيكون ريحتهم مش حلوة، فده برضه ممكن يوتر المريض أكتر ويضايقه. ده غير إن برضه ممكن يسبب اختناق للمريض، يعني نوعًا ما يحسش نفسه إن هو مرتاح، فده برضه ممكن يوتر المريض أكتر. ده غير برضه إن أكتر حاجة وأخطر حاجة إن هي ممكن تسبب تهيج أو ضرر كبير على الجهاز التنفسي بتاع المريض، فكل الحاجات دي بتخلّينا نستخدم الوريدي قبل الاستنشاقي عشان نوعًا ما نتجنب المشاكل دي. ده برضه ما يمنعش إن في حالات أنا باستخدم فيها الاستنشاقي بس من غير ما استخدم الوريدي، فساعتها باستخدم مواد تعتبر أقل المواد من حيث الريحة الوحشة أو النفاذة زي مادة الديسفلوران. حالة مثلًا إن أنا عندي طفل بيخاف من الحقن والحاجات اللي زي دي، فباضطر أستخدم معاه الاستنشاقي بشكل مباشر، ساعتها باختار أقل المواد من حيث الريحة الوحشة أو الريحة النفاذة زي مثلًا مادة الديسفلوران. التخدير نوعًا ما عمل طفرة في عالم العمليات الجراحية، خصوصًا إن لولا وجود حاجات مخدرة ما كانش الإنسان قدر إن هو يعمل عمليات جراحية صعبة وطويلة ممكن تضر المريض بسبب الألم اللي ممكن يحصل له ويحس بيه في حضور العملية. التخدير تم اكتشافه من فترة كبيرة جدًا، وليه تاريخ كبير جدًا، زي ما قُلت لك إن هو في أواخر القرن ال19 ابتدى إن هو يتم اكتشافه. فإيه مراحل تطوّره، ومين اللي اكتشفه، وأول مرّة يتم استخدامه واستخدم إزاي؟ كل الحاجات دي إن شاء الله هنعرفها في الحلقة الجاية. وبس يا سيدي، دي كانت الحلقة بتاعتنا النهارده، إن شاء الله تكون عجبتك، ولو عجبتك ما تنساش تعمل لايك، شير، سبسكرايب للقناة، كمان تفعل زر الجرس، ولو عندك أي موضوع حابب إن إحنا نتكلم عنه قُل لنا في الكومنت وما تكسلش. بس، السلام عليكم.